تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله ساء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. سمع الله لمن حمده. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشاء عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخلق
في الجبال الكنس والليل إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما ساحركم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. الله أكبر الله سمع الله لمن حمده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من ضرأ الناس وعمهم بالإحسان وخص المسلمين منهم بنعم الآخرة ودخول الجنان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من بعث إليهم رسولا من أنفسهم يهديهم إلى مقامات العرفان وعلمهم على لسان الشرائع والحكمة والقرآن. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من فضل أمته ودينه على سائر الأمم والأديان ومدع عنهم الإسر والأغلال وطهرهم الرجس من الأوثان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الزمان وتعاقب البلوان. أعوذ بالله من الشيطان. من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواب وإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع المعترض كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد بعدد من صلى وصام، وصل على محمد وعلى ال محمد بعدد من قعد وقام، وصلى الله عليه وعلى جميع الانبياء والمرسلين والملائكه المقربين والخلفاء الراشدين، خصوصا على خير البشر بعد الانبياء بالتحقيق امير المؤمنين ابي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى مزين المنبر والمحراب امير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى كامل الحياء والايمان امير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى مسجد العجلة الغرايب امير المؤمنين علي بن ابي طالب كرم الله وجهه، وعلى الامامين الهمامين السعيدين الشهيدين ابي محمد الحسن وابي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى امهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى من المقربين بين الناس ابي عمر بن حمزة وبالفضل العباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى الستة الغالبين فيهم والتابعين ابي عمر البشرة وسائر المهاجرين والانصار والتابعين الابرار الاخيار الى يوم القرار رضوان الله تعالى عليهم اجمعين. اللهم اغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات انك سميع مجيب الدعوات. اللهم ايد المسلمين بالامام العادل والخير والتعاد واتباع السنن سيد الموجودات. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، وخذ من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله يرحمكم الله، ان الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ويثني لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وعز وجل وتم وأهم أكبر. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إثما كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا نجنا من القوم الظالمين، ربنا نجنا من القوم الظالمين، ربنا نجنا من القوم الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم. صل على سيدنا محمد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي